فلوس. طالع طالع. Money money. هلا بالفلوس منطلة. Damn. السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم map مع دحوم. ال map عبارة عن، اصبر خلينا نرحب دحوم. قاعد يسلم على جدار. اشوفك سحب علي. اليوم ال map عبارة عن dropper prop hunt او prop hunt dropper. نظام ال dropper العادي انك كشخص تنزل او تحاول تتجاوز الاماكن وانت نازل الى ما توصل مثلا ال cover، الى ما توصل launch pad، شيء زي كذا. فهالمره راح نستخدم المسدس هذا وراح نتحول للشيء اللي يطلبه منا في كل level. ففكره ال map رهيبة رهيبة مرة، فخلونا نبدا. يا طيب ايش تحولت انت؟ كلام. Collect ال coins. المهم وين نروح؟ كل مكان فيه coin، في two coin. طيب هنا يعني نروح. What؟ اتوقع يعني. لا لا لا، okay. أي. ووو. Okay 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 okay. بسم الله. خذ ال block اللي فوق. ها وين؟ اوه خذ ال block. What؟ اصبر، ضغطت عليك بالغلط من كبر حجمه كذا. شوف قاعد يطرش. اسمع، ركز ركز، ترى انت اللي على اليسار، okay؟ هذا ال hitbox حقك. والله العظيم وين يا ساتر؟ لا لا. وين نروح؟ شو خشيت انت؟ شكلك والله بغيت تسويها، وصلت اخر. لازم تلف المجسم حقك كله، تخليه يعني يدخل بالضبط. يا عيال صعب والله صعب. حبيبي. اوه كذا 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 كذا، كودي كودي. يسوي بالسيارة كذي كذي كذي. وش ذا؟ حجمه مرة كبير. بسم الله، هذا اول level دحوم. هذا البداية كذا. يا حبيبي والله اول مرة وصلت الاخير، ايش فيه؟ الحين مو قادر اعدي الاولى. انا احس انه كذا. شو اسمك؟ كلهم خرجت امي. انا زعلتك بحق. طلع لا جبت ريد. خلصتها. ها؟ Easy easy سلوم. ايه دحوم ايش في؟ Easy سلوم. لا اخر وحده. أوه، والله اني قربت. اخر وحده طم القهر. اصبر سلوم. الله. Easy. ايه ايه كيف؟ What؟ والله جد شلون؟ شلون مت قبل شوي يقطع ام الحالة؟ يعني كل ذا الكاميرات اخر شيء طحت بينهم. شكرا. هذا وانت اكبر من حياتي. بسم الله الرحمن الرحيم. شوف انزل طبيعي. اعطى كذا، اعطى كذا، اعطى كذا. الثاني. الله! الله عليك. Click يمين، click يمين عشان نبدي ندخل. Okay okay. اول coin. Okay خذيت. رجعنا. ها؟ اوه واحدة واحدة بس اصبر خذ stage. Yep بس باقي الاتجاه الثاني. Okay يعني نمشي بالدور. والله حلوة حلوة فكرة. اوه shit. اوه اشوى. اوه بسم الله. Okay يربيه والله. لا والله بغيت اسويها من اول مرة. اوه هذا مربع ومربعات تحت، قطع ام النكبة. والله قبل شوي سويتها يا اخي، والله غش. خرزام سلوم ايش في امي انا؟ What the heck؟ والله صعب بس اقسم بالله فكرة ال map ممتعة يا اخي. طيب سويتها. وشلون؟ والله سويتها. والله easy. غريب والله، توقعت هذه بتكون صعبة. يا اخي طلع لي ان ال block اللي تحت فجأة يلفني صار ليش؟ شلون سويتها؟ رحت الزاوية انت؟ والله شوف نزلت في البداية. لا مو في الزاوية. في كفرين. لا يا عم القهر. كيف مت انت؟ جنب ال cover جنبه. ساتر. ما لاحظت شيء سلام. انت cover؟ يا مريض يا مريض. والله مريض اقسم بالله مريض. الله الله عليك. لا نزلت على الصح، لا نزلت. اخر بس. 12 دقيقة على ليفلين، حلو. وخر انت. okay. what تحول هذا؟ damn. اوه اوه، لا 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 لا، والله مرة كبير ويتحرك ببطيء، ايش فيه؟ ها؟ والله سلم سؤال من اول مرة. والله وصلت اخر شيء، بس ال cover بالنص، الله ياخذ ابليس. يلا رحت تحول cover، اخلص. بس ما ادري ايش فيه، صاير امشي سريع سريع. ايه لا لا مالك بساعد. شو نعرف وزنية؟ انا اخر لازم الف يمين يعني. لا خلاص وخر يا نكب، وخر. ما مت انت. اخ ما تشوف، ما مت، سقعت ثلاث صقعات ترى في ال cover، مت صقعتين. ناخذ ال tokens كذا، خلصنا ال level هذا. كم level هو؟ والله ترى ناسي. ان بدينا من وش؟ 8، انا قال 8 coin، قال 8 coin، ف8 اكيد. okay ام كرة سلة. ملعب كامل. ها؟ اوف ايش ملعب كامل؟ اوه damn. يا حبيبي ايه. من اولها طحت انا. وين يا حبيبي؟ الاخير بس ما اقدر اروح ال cover. لو what، شلون عرفت اني يسار؟ شلون عرفت اني يسار؟ وصلت. وصلت والله ما ادري كيف. واخر وشو هذا؟ امزح والله كل مرة اسوي. اصبر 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 ان شاء الله. الله easy يا رجال. دحوم ليش تاخرنا دايم؟ هذه خلصناها الحين، نروح اللي بعدها. الحين هنا يا ساتر. اوه damn. بس خلاص اشوف وش ذا. damn من اول شيء سقيت، ايش في؟ والله احس انه صعب. نزلت لا تغير جسمك، خليك كبير عشان خليك تطيح فوق راسي وما تموت. ابغى الف واروح. طيب شلون اروح الزاوية ذي؟ والله قاعد اوزن. ها ايوه جاني lag، جاني lag، والله جاني lag، قسم بالله جاني lag. طلع صوت ال cover والله انه طلع. ولك الشرف مسي البلاد ولك الشرف، ولك الشرف. قلت لك الله عليك. الله ارجع طبيعي، خليك طبيعي، خليك زي ما انت. كيف مساعدتي بس لك؟ ولا شيء صح؟ ولا شيء. الحين لين الخشب اخر شيء صح؟ الخشب هذا جناها. متأكد؟ yep جناها، هي ثلج. مو بعدها سهل يا اخي، صعب انك توزن الشخصية يعني نفسها. what؟ هذا فلوس. طالع طالع money money، هلا بالفلوس منطلة. damn. لا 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 لا، ايه كل ما تكثر، كل ما قرب تكثر. ها جاني lag والله. قربت ثلاث ولا ثنتين هي؟ اتوقع انها ثنتين. لا اي مرة صغير. سلوم سلوم easy. انت وينك؟ وين رحت؟ وصلت. بعيدة. لا والله قريب. الله ياخذ بليسك، كنت القريب هنا، الله ياخذ بليسك. انا القريب. ايه طلع صوت cover، والله طلع قسم بالله. باذن الله. الله يا ربه. عط عط دحوم. او اخر واحد. what دحوم دحوم. وخر عني والله ما اقدر. لا استهبال واضح. لا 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 اصبر. نشبت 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 نشبت. ما تقدر تنزل. وين يا حبيبي؟ والله وين؟ المشكلة ما في مكان تمشي فيه. نشب نشب. تستهبل والله مستحيل. انا عرفت، لا عرفتها. هذا مسكر ام المكان. عمر شلون؟ لا يدينك طالعه. جهة المروحة تقول صح؟ جهة المروحة yep yep. ايوه روح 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 روح. الله الوزنية. حلو جبناها. يلا اخر اخر واحدة. مرحلة الحين، يا لبيه. What setup. وين تحت؟ اصبر. تحت. Okay، بجيب العكس هذا. دين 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 دين. Easy. Easy دحوم. اول مرة سلوم يخلص واحدة قبلي، لاول مرة. والله اول مرة. سلوم لا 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 تاخذ ال coin، لا تاخذ ال coin. ما اخذ، ما اخذ. بعطيك ثلاث محاولات، يلا انت تستطيع فيها. ايوه طاح عندي. Easy. يحسبني ما شاء تحول على اخر شيء ما بقايل. GG. فعموما بس كان مقطع اليوم، ان شاء الله المقطع عجبكم. Map رهيب والله، map رهيب، روح جربوه. وادري اني صكيت المايك فاستعذر. فقناه دحوم في ال description، رابط ال map في ال description. يعطيكم العافية على كل شيء. نبغى نوصل هذا المقطع 10,000 like، ادري تقدرون. فاشوفكم على خير، سلام. اصبر cut.